تفضلي. شنو التصرفات هاي؟ شنو هالتصرفات؟ صعدوا ويا ولد غريب، شو تريدين اسوي؟ تفضلي. دريت حبيبي، بس خل افهمك الموضوع. انت مالك علاقة، اصعد بسيارتك، انت تفضلي. ما يصير تحكي قدام العالم، بس خل افهمك الموضوع. قلت لك مالك علاقة، لا اجي اضربك على عيونك اعميها، اصعد.